بنات، محل براند المنصور. انا اليوم ناي شالعه قلبي بهالحر، دا اطلع اجيب لها غراض. شوفوا، هاي وحده، اوه قلب امها. هاي اثنين. بس دراويكم جمال الفساتين، يا ماما يجنن. وهذا، اوه جمالها بنتي. راوي المستمعين اللي عجبني. باعوا هذا الجمال، شوفوا. طبعا قطعة كلش حلوة، قلب مامي. باعوا شو اخذت لها، تمام؟ لان هواي تسالوني منين تاخذين الناي. ان حبيتوا هسه احط لكم ال account مالته، تعالوا شوفوا، عنده قطع كلش حلو. شنو هذا حلفوصي؟ ايش حيطلع بهاي الملابس؟ يا امي دير بالك على متابعيني. بنات، الحجية هم لها حق علي، جبتها لمحل كوكا حتى تاخذ شالات حلوه. باعوا لي هذا الشال يجنن مال بحر، راح اخذ من عنده لونين، كلش حلو. طبعا بالمنصور، وين صاير بالمنصور؟ مدخل الكوخ القديم. الكوخ القديم، تندلو؟ مجوهرات ادم. يم بصفها مجاور مجوهرات ادم. كلش حلو. يلا جيبوا الماميات وخذوا لهم شالات كلش حلوه. تعبتني اليوم، تعبتني ناي الحلوه. جيت لي تشيكو، اكيد وكالة معروفه، اخذت شغلات الها وهواي شغلات لل baby اكو حلوه. هسه احط لكم الكارت، تعالوا واستمتعوا بشغلات الاطفال.